خير الورى سهيلا واغفر له واغفر له واغفر لنا يا ربنا بهذه النشيد روز عرفات سید سالار شهیدان نرس هم نوازوں سے میں دعا یا غزل بنا جامعة النجف دی دینی عظیم درزگاہ قبیمو زائرین حسینی زیر قبہ حسین دعا یا غزل حجاج کرام سے میدان عرفات دیمو خدا نراز نیاز دیمو مجل مکہ سے نصیب مسون کربلا سمتون اما اسم کن کربلا روامت دل حسین سفیر شہادت جتنا سفیر حسین ستار میں ہماری حدتنا کاتل سلام They are promised وفضل أبيانا كاتو يا لكوفير لشوز الزفاف يا كوفير المشهور سيمو بونجر ميون ما يكو تنها हमारे हम तो शहीद हुसैनी सभी को निकट से ज़ैनब मी मोरे गोलन लेबा हुसैनी का सिकदर खनमत काजो सलाम कर काजो हुसैनी नया दिन जामिअत नजफ सीना हुसैन हम नवासों से दुआया फजल से खुदाया यारी वादा रोज अरफा मरसा सुन निगाह बल्लो खुदा सी खुसूसी नजर चिक को मैदान अरफा दी इस्तिहाजूनी का नजर को करबला हुसैन जाहिर को देखा मैदान अरफाजियत हाजू में गुनाह कुन बख्शिश दो बदुल्ला करबला हुसैन खुबी अख्तियत की जाहिर को गुनाह कुन बख्शिश दल्लो ऐसी पुकार दुनिया कोनी नीचा भी मुसलमान मोमिन को निगाह नजर दलो मैं नमाज़ी दिन कुन छाप से दुआए अरफा से हुसैन नवाज़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صنيع وهو الجواد الواسع فطردنا كالبدائع وأدخل بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع جازي كل صانع
كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع للنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأسباب آمنا لغيب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل ضاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني للذي سبقني من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل سمعك وسوابغ نعمك فابتدعت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وتل لم تشركني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبقني من الهدى إلى الدنيا تاما سويا وحفظتني في المهد طفلا سريا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضن وكفلتني الأمهات الرواحم وكلأتني من طوارق الجان وسلمتني من الزيارة والنسيان فتعاليت يا رحمن يا رحيم يا رحمن اللهم شخصنا بشكر خداي بارگاهی حضور رفض الله يا نمازي تذرب يوم في الدين نمازي جاب لله بیچاره میان تفاید نفو خالی میان تفاید دست خالیت بیان تفاید خدا حتى إذا استحللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابغ الإحرام وربيتني زائدا في كل حرام إذا اكتملت فتنتي واعتدلت برتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرعت في سمائك وأرضك من هوائج خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرتني تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك وإذ خلقتني من خير الثرى لم ترضني يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعاش وسلوك الرياش بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك أجبتني كل
ذلك إكمالا لأنعمك عليه إحسانك إليه. فسبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد، وتقدست أسماؤه وعظمت آلاؤه. فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا، أم أي عطاياك أقوم بها شكرا، وهي يا رب أكثر من أن يحصيها العارفون أو يبلغ علما بها العارفون. إنما صرفت وبرأت عني اللهم من الذل والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء. وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقيد عزمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ظنيني وعلى مجاري نور بصري وسراري صفحة يميني وخلق مسارب نفسي وخطاري بمال علميني ومسارب صماخ سمعي وما ضمت وأطلقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرز حنك فمي وفكي ونام ومنابت أضراسي ومسابق نعمي ومشربي وحمالة أم نفسي وبلوغ فاضل حبائل عنقي على شجرة نعمة ما سيد الشهداء فيقول سيدنا منكم لما كنت ساداتكم وما اشتمل عليه تأمور صدري وحمائل حبل وتيني ونياط حجاب قلبي وأفلاد حواشي كبدي وما حوته شراسيب أضلاعي وحقاق مفاصلي وقرط عواملي وأناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي. ومن تسد على ذلك أيام رضاعي وما قلت الأرض مني ونومي ويقظتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي اللوحى والزحف مدى الأعصار والأحقار. لو أمرتها أن أؤدي شكر واحدة من أمك ما استطعت ذلك إلا لمن بنعمة ومناسك زندگی برسے دون مثل خدا بنعمت عمل شهد مسسا رضا پر شکر تینا کان بندن زندگی بر جازم جوارح کو رسا گناہ بنگل نسا گناہ مگس پر لو همتها أن أؤدي شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء خالفا عتيدا ولو حرصت أنا والعادون من أمامك أن نحصي مدى إنعامك سالفي وآتفي ما حصلناه عددا ولا أحصيناه أمدا. هيهات عنا ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق كتابك اللهم وإن بارك وبلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاقتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن موجودا ولم يكن له شريك في ملكه ويضاده فيما ابتدع
ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع فسبحانه سبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين وصلى الله على خير محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين سيد الشهداء حاجتكم كالمشروط مبارك بجاب الإنسان تخشنا مجنتي يا سودايا نعم حسين بارك تابت مولانا زدمت ميت قلت اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك أسعدني الله ولا تشغلني بمعصيتك وخيرني في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا أصمت تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت اللهم اجعل غناي في نفسي يا معمر الكدر نفس مثل يازيني واليقين في قلبي والإخلاص في عملي واليقين لعمل الخلوص والنور في بصري والبصيرة في ديني منك من الدين سمدهم متعني بجوارحي واجعل سمعي وبصري الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وعلى مثالي ومآلبي واغفر لذلك عيني اللهم اكشف كربتي واستر عورتي سختی پریشانی مشکلات التماس دعا سے مومن مومنات کی زندگی دان دعائے الحمد میں ہم سے دعا کرتے ہیں کہ آپ کو سے تمہاری دعا سے صاحب اللہ بیماریوں مبتلا كان كل عمل في شخص المؤمنين علماء ساداتكم بالأخص أساتذة جامعة النجاح علامة شيخ الجاري بيقوم علامة شيخ جزا فريقنا دماء دعاء المؤمن المؤمنات منها نسل شفاعتهم سكعتهم نواتهم شكرنا من المؤمنين تمزرون اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفر لي خطيئتي واخسأ شيطاني وكلماني واجعلني يا إلهي الدرجة العليا في الآخرة والآخرة اللهم لك الحمد كما خلقتني وجعلتني سميعا بصيرا ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سويا رحمة بي قدمت عن خلقي غنيا ربي بما برأتني فعدلت فكرتي ربي بما نشأتني فأحسنت صورتي ربي بما أحسنت إلي وفي نفسي عافيتني يعني جزي حمد السلام في شجرة بمارستان هسبتالكم من سوشرتو سيدي مؤمنكم سام كرچه قسم بیماری مبتلای خدایا ربي بما أحسنت إلي وفي نفسي عافيتني ربي بما كلاتني ووفقتني ربي بما أنعمت علي فهديتني ربي بما أوليتني ومن كل خير أعطيتني يا دعاء يا الفاضل مرا دين توفيق صوفي بانسة شكر بكم من خدا شكر بيوس دنيا شراب كباب غرق القرآن يا خدا كتاب القرآن دين رزقاق توبينا مبعلا بس بيت كنا كني بشماني سوزي سبحان الله إبنا قام من جبرنا نفس أوسط ربي بما أطعمتني وسقيتني ربي بما أغنيتني وأقنيتني ربي بما أعنتني وأعززتني ربي بما ألبستني من ستر
ذكرك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي صل على محمد وآل محمد وأعني على بواقي الصدور وسرور الليالي والأيام ونجني من أهوال الدنيا وكربات النار واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض اللهم ما أخاف فاكفني وما أحذر فقني وفي نفسي وديني فاحرسني وفي سفري فاحفظني وفي أهلي ومالي فاخلفني وفيما رزقتني فباركني وفي نفسي فتعجبني وفي نعم الناس فعظمني من شر الجن والإنس فسلمني وبذنوبي فلا تفضحني وبسريرتي فلا تخزني وبعملي فلا تبتلني ونعمك فلا تسلبني شد نعمك وإنما لن عافية نعمك أمنية نعمك ونذكارا وتجعل باكستان أمان جمهورية الإسلامية إيران إسلامي ممالك نيل وخمسة آباد رياض بشار محفوظ ونذكارا رابلا بنشت مشدان ويا مسلمان التشيع عالم الإسلام حفظ سلامتي دعاء وسلام وإلى غيرك فلا تكلني إلهي إلى من تكلني إلى قريب فيقطعني أم إلى بعيد فيتجهمني أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري أشكو إليك غربتي وبعد داري وهواني على من ملكته أمري إلهي فلا تحمل علي غضبك فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك سبحانك أن عافيتك أوسعني فأسألك يا رب بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين ألا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك لك العتبى لك العتبى حتى ترضى قدر لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق أنت الذي أحييته المبركة وجعلته للناس أمنا يا من عفا عن عظيم الذنوب يا من نسر النعماء بفضله يا من أعطى الجزيل بكرمه يا عدتي في شدتي يا صاحبي في وحدتي يا غياثي في كربتي يا ولي في نعمتي يا إلهي وإلهي يا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد خاتم النبيين وآله المنتجبين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومنزل كافها يا عين صاد وطه وياسين والقرآن الحكيم أنت تحفي حين تحيي الملاهي في سعتها وتضيق بي الأرض برحبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين وأنت مقيم عقلتي ولولا سبك إياي لكنت من المحرومين وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائي ولولا نصرك إياي لكنت من المغلوبين يا من خص نفسه بالسمو والرفعة فأولياؤه بعزه يعتزون يا من جعلت له الملوك نير المذلة على أعناقهم وهم من سطواتهم خالفون يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ربما تأتي به الأزمنة والدهور يا من لا يعلم كيف هو إلا هو يا من لا يعلم ما هو إلا هو يا من لا يعلم ما يعلمه إلا هو يا من كبس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء يا من له أكرم الأسماء يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا
يا مقيد الرب ليوسف في البلد القفر ومخرجه من الجب وجاعله بعد العبودية ملكا يا رده على يعقوب بعد أن يلتق عيناه من الحزن فهو كظيم يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفناء عمره يا من استجاب لزكريا فوهب له يحيى ولم يدعه فردا وحيدا يا من أخرج يونس من بطن الحوت يا من خلق البحر لبني إسرائيل فأنجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين يا من أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه يا من استنقذ السحرة من بعد طول الجحود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيره وقد حادوه ونادوه وكذبوا رسله يا الله يا الله يا بديع يا بعيدا لا ند لك يا دائما لا نفاد لك يا حيا حين لا حي يا محيي الموتى يا من هو قائم على نفس السماء سبب يا من قبل له شكري فلم يحرمني وعظمت خطيئتي فلم يفضحني ورآني على المعاصي فلم يشهدني ويا من حفظني في صغري يا من رزقني في كبري يا من أيادي عندي لا تحصى ونعمه لا تجازى يا من عرضني بالخير والإحسان وعرضته بالإساءة والعصيان يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف الشكر الامتنان يا من دعوته مريضا فشفاني وعريانا فكساني وجائعا فأشفعني وعطشانا فأرواني وذليلا فأعزني وجاهلا فعرفني ووحيدا فكثرني وغائبا فردني ومقلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني ومسكت عن جميع ذلك فابتلاني ولك الحمد والشكر يا من طالع خلقي ونفس قوتي وأجاب نعمتي وستر حرمتي وغفر ذنوبي وبلغني طيبتي ونصرني على عدوي وإن أعد نعمك ومننك وكرائمك من الحميد لا أحصيها يا مولاي أنت الذي منان أنت الذي أنعم أنت الذي أحسن أنت الذي أجمل أنت الذي يفضل أنت الذي أكمل أنت الذي رزق أنت الذي وفق أنت الذي أعطيت أنت الذي أوليت أنت الذي أغنيت أنت الذي آويت أنت الذي كفيت أنت الذي حليت أنت الذي أصنع أنت الذي ستر أنت الذي غفر أنت الذي أقرب أنت الذي مكن أنت الذي أعزل أنت الذي أعلن أنت الذي عبدت أنت الذي أيد أنت الذي نصر أنت الذي شفيت أنت الذي عافيت أنت الذي أكرم تباركت وتعاليت فلك الحمد دائما ولك الشكر واصلا أبدا ثم أنا يا إلهي المعترف بذنوبي فاغفرها إني أدركتي गुनाह को जब समझिन खुदाई बारगाह को भी हाजिर व इत्तिजा के दिन गास रिवायत में मोहम्मद गास सुचिका अगर माह मुबारक रमजान शब कदर कुनी लयाली कदर कुनी
अगर गुनाह कुनी आपको दर गुजर को चुकाएं तमन नजस्कार नादरीन की खदमत अंजाम को नसब तवासिक खुदावंदा वही गुनाह को नजर मगसमार इलाहा खुदावंदा मैं कमाल को मैं नसूह दस्तार इलाहा खुदावंदा हाज़रीन महफिल दुआएगा शरीयत को हाजात के रवाब चुकार इलाहा खुदावंदा बिहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद ने मरीज़ों नाल खुसूस सजाए Serta merizu sehat kami wajib sehat sihat. Amin. Lawan lahir satu mahasiswa mukhtar masjid. Amin. Lawan lahir rasai alim Muhammad Raja. Seperti sehat sihat. Amin. Masukni maupun kita berhajat Amin. Analladhi yasad, analladhi yaftar, analladhi aman. أنا الذي جميل أنا الذي غفار أنا الذي ساموت أنا الذي اعتمد أنا الذي تعمدت أنا الذي وعدت وأنا الذي أخلفت وأنا الذي نكأت أنا الذي أغورت وأنا الذي انصرفت بنعمتك علي وعندي وأعوذ بذنوبي فاغفر لي يا من لا تضر وهو الغني عن طاعتهم والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته ولك الحمد إلهي وسيدي إلهي أمرتني فعصيته ونهيتني فارتكبت لحياك وأصبحت ناظرا فبأي شيء أستغفرك يا مولاي أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم برجلي أليس كلها نعمك عندي وبكلها عصيت يا مولاي نذرنا في أعتاب الإمامين من تذكرة من الخطأ والله يا سيدي نعمك على شدة sehat wassalamati syadda amda wa jawaris nyaman salim syadda khudawallah berdosa ya amanah dosa saya di anak benjing jadi tadi manne ka guna khudawallah ki aya nama gerluk so se toba ale baarahi hazur so khudawallah azza wa jalla khudda khudda ini zat wa ya muslim la ilaha khudawallah dirinya pemberi yang saat itu mengenal khudawallah तो वो ये बात कहीं ना तो बंद